ايش الان عندي بهذا ال system؟ هاي عندي ال plant اللي عم بقارن فيها، ها؟ ال plant محطوطة كل شيء فيها. هذا واضح انه انا مشغله ك regulator. اللي داخل على P ايش هو؟ اللي داخل محل U، U شو بتساوي؟ minus KX. هيها minus KX هي نفسها U. U اللي هي على فكرة اذا بدك تفكروا فيها بال systems تبعتكم، هي المضخه اللي داخله على ال coupled tanks، هي ال force اللي داخله على ال inverted pendulum، هذه U. ايش كمان عندنا امثلة؟ السيارة مثلا ال suspension هي ال force اللي داخله على ال actuator هذا اللي عماله بحاول يعمل يوازن السيارة، okay؟ هي U. هلا شو جينا عملنا؟ هي صممنا controller، بس احنا بالحالة العادية من وين ناخذ ال X لل controller؟ ناخذها من states، مزبوط؟ بس انا ما عندي طريقه اني اوصلها. من وين اخذت ال X؟ اخذت X hat، بدل ما اخذ X اخذت X hat. من وين اجت X hat؟ من ال observer. وين ال L؟ هي ال L تبعت ال observer. L اسرع من K ب10 مرات، مش هيك؟ فهاي منطق ال transducer يكون اسرع من ال controller ب10 مرات. ايش اخذت لها هاي؟ اخذت لها Y، مسموح لي اخذ Y مش هيك؟ لما عرفنا ال observability شو عرفناها؟ بمراقبة ال output. طرحت من Y hat، طرحت منها Y hat، ضربناها في L، طرحنا هذا. بعد فترة ايش راح يصير؟ states اللي هون مشابهين لل states اللي موجودين هون، بس هدول لمين اعطيتهم؟ لل control. okay، نعمل نفس الشيء الان. هاي عندي نفس الشيء بالنسبة ل Y1، Y1 hat، Y2، Y2 hat. لو صار عندي disturbance عند نقطة معينة راح يصير نفس الشيء. خلينا بالوقت اللي ضل افرجيكم بس ال servo. ايوه ملحس، عندك سؤال؟ دكتور. تفضل. يعني في هذه الحالة لو انا مثلا حطيت step function يشتغل بعد 3 ثواني ودخلته على ال estimator ك disturbance، تمام، راح يتغير. طبعا طبعا راح يظبط نفس الطريقة. تمام. ال regulator يا بنزل ال initial values ل zero، او اذا صار disturbance برد بيشتغل مرة ثانية بحيث انه يرجعهم ل zero برغم ال disturbance. فال regulator وظيفته يتغلب ينزل ال initial values او اذا صار disturbance، بس مش وظيفة ال regulator يستجيب لل servo من برا، انه تقول له والله X 1 انا ما بدي اياها zero، هلا بدي اياها 3. مين بيصير هذا؟ وظيفة مين؟ ال servo. خلينا نشوف بالوقت اللي ضل معنا بس نشوف ال servo هون. okay، نطلع الان على ال servo. هلا شو عملنا؟ اخذنا من هون states، هذا رح يدخل معي states. هلا يا اما بدخل state من وين هاي جاي state؟ من ال plant، او بتيجيني state من وين؟ من ال observer. هلا ال manual switch انا بغيره. هلا اذا غير حسب وين بغير ال manual switch، المهم هون عندي يا X يا X hat. شو عملت هون ب X و X hat؟ ايش هذا؟ demultiplexer. طلع معي X 1 و X 1 و X 2، يا X 1 و X 2 الحقيقيين يا X 1 و X 2 hat. شو عملنا فيهم هلا هون؟ متذكرين ال regulator شو كنت راح ادخل هون لو انه regulator؟ وبعدين بضرب في ال Ks. شايفين الاختلاف؟ حولته هلا ل servo. هلا ما راح اتحكم بالاثنين servo، راح اتحكم بس ب X 1 ك servo، وراح اطلع اترك X 2. اظن بيطلع معي steady state error، بس ال transient response صحيح. حتى اتغلب على steady state error ايش لازم اعمل عادة؟ شو كنتوا تعملوا بال control حتى تتغلبوا على steady state error؟ حطوا integrator، مش هيك؟ انا ما عندي هون integrator، فاظن بيطلع معنا هلا steady state error. هلا بنشوف. هلا راح اخذ هاي، هلا بأثرش، خليني اخذها اول شيء من هون، راح اخذها وبعدين باخذها من ال observer. فراح اخذها اول شيء من ال plant، اعتبر انه عندي sensors كفاية بحيث اني مش محتاج observer، بس انا مركب controller. وين ال controller تبعي؟ رفعته هون طلعته. شايفين وين ال controller تبعي؟ صار K اللي اسمه K مش P، P اللي هو جزء من ال plant. نعمل الان run. هلا step، خلينا نتاكد step امتى وقتها، يعني مش ال time zero انا حاططها. step time على واحد، بعد 1 second، فلسه عندي قبل الواحد second في initial conditions اتغلب عليهم، فراح يستجيب اول شيء ال initial conditions، بعدين راح يتغلب على ال step. step احنا حطيناها لمين؟ ل X 1 مضبوط؟ هي هون عندي ال initial conditions. هلا ال time 1 صار في عندي step، في هون بداية استجابة، خلينا نطلع شو الاستجابة اللي صارت هون، فراح اعمل zoom على هاي المنطقة. ايش عندي هون؟ في overshoot. ايش عم بيحاول يعمل ال system؟ ايش انا طلبت منه؟ قلت له بدي تخلي X 2 على zero، خلى X 2 على zero. بدي X 1 تصير واحد. عمل overshoot، ال overshoot هذا المفروض يكون بناء على ايش؟ على ال K اللي صممتها تبعت ال controller. بس ايش طلع عندي هون؟ في عندي steady state error. ال plant ما فيها integrator، ال plant type اذا شو كانت ال plant ال transfer function تبعتها؟ zero، zero type، فيطلع معي steady state error، بس ال transient response صحيح. نطلع هون على X 2، X 2 هيها zero ما فيها مشكلة. فمتى ما حولت ل servo بصير عندي مشكلة اذا ما عندي type 1 او more plant، رح يصير في عندي steady state error، هاي نتغلب عليها بال integrator. طبعا ال initial conditions محلولة هناك، ما فيها مشكلة، انحلت ال initial conditions هناك.